صباح النور والسرور حبيباتي، واش حوالكم؟ رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، تصوموا بالصحة والهنا، امين يا رب العالمين. فيديو جديد، اول روتين في يوم رمضان بدون زوجي، ربي يرحمه، ربي ينعمه في الجنة، امين يا رب العالمين، يرحم جميع موتى المسلمين. قبل ما نبداو فيديو اليوم نصلي ونسلموا على خير الانام سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا، آمين يا رب العالمين. صدقوني البنات والله وش صعيب عليا، وش صعيب عليا أول رمضان نحس بالوحدة. هو صح الزوج تاعي هذا ثاني رمضان بدونه، بصح رمضان تاع العام اللي فات ما قدرتش نصوم في الدار، صمته كامل عند ميمتي ربي يحفظها ويطول في عمرها. بصح لازم الإنسان يرجع لدويرته. كان هذا هو أول يوم رمضان اللي نصومه في داري وحدي، ما قدرتش نصوم وحدي، جبت ميمتي تصوم معايا هي واختي على الأقل باش ما نحسش بهذاك الفراغ. وهكاك والله صدقوني البنات في كل دورة كاين حوايج بزاف ما نقدرش كيما نقولوا نهضر بيهم، بصح الإنسان اللي عاش معاك تتفكريه يا مهما يكون كاين حوايج بزاف اللي يديرهم الراجل ومن بعد كي يغيب تتحملي المسؤولية تاعهم انت صعيب الحال. يعني اللي مجربه الامر هذا على بالها واش قاعدة نهضر. بديت لكم البنات لهنا شوفوا بالتحضيرات، كنت شريت الحشايش كامل، غسلتهم نشفتهم قصيتهم خبيتهم في المجمد، شريت اللحم ثاني غسلته قصيته درته في les sachets de congélation سيباريتو باش نديرو تاع شوربة. وجيت لهنايا كانت اخر حاجة شوفوا نوجدها، صبحت اول يوم رمضان لانه ما قعدتش وكنت شوي مريضه، باش ندير شباح السفرة. درت لهنايا شوفوا البنات، 3 كيلات لوز مع كيله سكر، خلطتهم مليح وزدت عاودت رحيتهم، درت معاهم شوفوا مغرف تاع مزهر، ومن بعد نلم بالصفار البيض، يعني ما كانش شكون اللي ما يعرفش يديرها. شوفوا كنت راح نشريها ومن بعد قلت والله خلي نديرها وحدي برك في الدار. شوفي كي ديريها في الدار راح تخرج لك كمية لاباس بها، وكي تروحي تشريها تشري quantité صغيرة خلا وغاليه، يعني مالا العبد كي يعود قادر وقادر يخدمها وحده يخدمها وحده خير. مالا قلت نحيها من طريقي، كانت لهنا تسمى الانسان ها هو قاعد في الدار. قلت الصباح شوفوا نبدا بهم، بديت بهذوك التحضيرات ومن بعد رجعت ليها هي، قلت خلي كيما كتب ربي قعدت هي اخر حاجة نديرها في اول رمضان. معليش ان شاء الله برك كيما قلت لكم نصوموه بالصحة والهنا، وان شاء الله يا ربي لي فقد انسان عزيز عليه واول رمضان راح يصوم بلا بيه، ان شاء الله ربي يصبر الناس الكل، ربي يعطيكم القوة، ربي يعطيكم الصبر. لانه شوفوا هذه انا قاعدة نهضر درك بالك وحايد كيما نقولوا، شوفوا الفيديو يقول لك وكيفاه وعلاه، لانه الانسان شوفوا اللي ما جربش ما يقدرش يحكم على الناس هكاك برك. انسان تبني معاه الدار، تعيشي معاه الحلوة والمرة، ومن بعد يخليك ويروح. يا عم باللي الموت راهو ما كانش كيما نقولوا احنا كل راح نموتوا، والموت حق، وحنا كل كيما نقولوا ضياف في الدنيا دي، واللي يوصل الاجل تاعو راح يروح. بصح ديما نحسوا بالفراق والوحدة، والانسان كيما نقولوا يكون عايش معاك، وكيما قلت لكم على الحلوة وعلى المرة كاين كيما نقولوا حوايج تشاركوهم مع بعضاكم. كاين ابسط حاجة برك القضيان، تروحي برك القضيان تتفكري تقولي كان هو اللي يجيب، كان هو اللي، والله امنوني غير ندور في الدار نحس كيما نقولوا هذاك الانسان قاعد يعيط عليك، قاعد يقول لك واش خاصك، واش نجيب، واش ما نجيبش، ومن بعد نرجعوا نشهدوا ونستغفروا ونقولوا الحاجة اللي كتبها لنا ربي نحمدوا عليها ربي. انا والله صدقوني ديما نقول لكم البنات واللي يعرفوني ما على بالهم، نحمد ربي شوفوا على المليحه وعلى الحايره كيما قالوا الناس بكري، نحمد ربي على الحاجة المليحه اللي عطاهاني وعلى الحاجة اللي مش مليحة اللي عطاها لي، لانه كي قد ما تحمدي ربي وقد ما ترضاي بالقضاء تاعو وقد ما ترضاي بالشيء اللي كتبه لك ربي، ربي راح يفرجها عليك صدقوني، عاجلا غير آجلا. بصح هذاك الانسان اللي تلقيه ديما يتذمر وديما مش عاجبه الحال وما يحمدش ربي، والله تلقيه من السيء للأسوأ. احنا وش علينا غير نقولوا الحمد لله يا ربي، الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على كل شيء. نطلبوا برك الرحمة على الناس اللي فقدناهم العزاز علينا. ان شاء الله ربي يصبرنا، وان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا. وحنا كنا نحضروا رمضان تاع عام الاول ورمضان تاع ورا العام الاول وين هما، ودروك نزيدوا نحضروا رمضان هذا، ودروك تزيدوا تغمضوا عينيكم تلقاو رمضان هذا فات. يا سعدوا، قال لك يا فاعل الخير، يا سعدوا اللي صام رمضان كما نقولوا على قانيه، يصلي صلاته في وقتها، يدعي، يقوم الليل، يدير، يقرأ في المصحف، يختم ختمة زوز، بصح يكون لازم حتى الختمة تاعو تكون بتأني، مش نقرأ برك باش نختم المصحف مرة وزوز ونقول اني ختمت 3 و4، لا بالعكس نختم حتى ختمة واحدة بصح نقراه بتأني ونعرف كل كلمة وش قاعدة تقول، خير من نقراه 2 و3. لهنا الشبح تاعي بعد ما لميتها، حطيتها لهنا، حليتها، طبعتها، ومن بعد درتها في بياض البيض. شوفوا بياض البيض ما نخلطوش انا البنات باش ما يهزليش بزاف، ومن بعد نحطو على البابي، نزيد نعاود نشفو شوي، نقليه القليه دي الاولى حطيته والزيت بارد عليها حصل لي شوي. لازم القليه الاولى يكونوا شوي بيض ما تحمروهمش، ومن بعد نزيدو نخليوهم يبردوا خلاه carrément، وباه نعاودو نزيدو نحطوهم في بياض البيض ونزيدو نعاودو نشفوهم ونقليوهم القليه الثانية. هما ما يديوش معاك الوقت خلاه والله، على وقفه توجديهم وتخرجي كيما قلت لكم كمية لاباس بها، خير ما تروحي تشريهم. واللي مش قادر، و des fois تلقاي الانسان مريض، des fois يعجز، des fois ما عندوش وقت مع الوليدات مع القراية، يقول لك نشري quantité صغيرة برك. ربي كيما نقولوا يسهل على كل انسان. احنا كيما نقولوا نمدوا برك الحاجة الايجابية، وكل واحد يشوف الحاجة اللي تخرج عليه. اقليتها من لهنا القليه الاولى كيما قلت لكم، شوفوا كيفاه يكونوا لهنا شوية بيوضه، ومن بعد نعاودوا نحطوهم في بياض البيض ونقليوهم القليه الثانية باش نحمروهم. نشفتهم مليح وخليتهم بردوا والله. شوفوا الصباح درت هذه التحضيرات كامل، وكل شوفوا من يوصل وقت الصلاة لازم نروح نصلي صلاتي في وقتها ونقرا في المصحف. ان شاء الله ربي برك يتقبل منا. دعيوا البنات ودعيوا لبعضاكم تاني، صدقوني راهي ايام مباركة. الانسان ما يكونش اناني كيما نقولوا، يخمم غير في روحه، خمي في خوك، في اختك، في جيرانك، في اهلك، في اقاربك، في اصحاباتك، في الناس الكل. قد ما يكون الانسان قلبه مليح، قد ما يتمنى الخير للناس، قد ما ربي يفتحها في وجهه. والانسان هذاك اللي تلقاوه البغض هذاك ساكن له في قلبه، والحسد والغيرة والنميمة، والله قد تشوفوا ما تطول الايام. وربي يقول لك ان الله يمهل ولا يهمل، راح يجي نهاره. ملا ديما البنات ديروا قلوبكم ملاوهم غير بالطيبه والحب للناس، وكونوا كيما نقولوا تمناو الخير لبعضاكم ودعيوا لبعضاكم، ان شاء الله يكون دعاء مستجاب. لهنا شوفوا بعد ما قليتهم القليه الثانية، شوفوا كيف حمرتهم، خرجوا ما شاء الله، وخرجوا لي كيما قلت لكم كمية لاباس بها. نحيتهم ورحت صليت صلاتي، ومن بعد لهنا الاول حاجة درتها، درت ال flan. لهنا درت flan chocolat، نحط لهذوما، نحط deux boîtes في تسمى 100 غرام، نحطو في اطرا حليب. هذا هو، شوفوا ال flan البنات، انا عشقي في ال flan، هذا هو السحور تاعنا، نسحروا غير بال flan. حطيت ال flan بجهة وحطيت السلطة لهنا في الماء باش نغسلها، حطيتها بجهة باش كاش غبرة ولا حاجة ولا التراب كامل يروح لي في الماء، ومن بعد نشلها مليح. وجيت لهنا نوجد طاجين الحلو تاعي. شوفوا البنات، شريت لهنايا ال banane، شريت الزبيب، شريت المشيمشه، شريت ال fraise، وشريت الكرز. حطيت لهنايا الكيله اللي كيلتها، زدت لهنايا عين بقرة. normalement شاركتها معاكم في المشتريات. انتم برك البنات اللي وصلت الفيديو لهنا، ما تنساوليش هذاك ال j'aime. صدقوني اني نتعب حتى انا، وباش نشارك معاكم يومياتي باش تشجعوني وتزيدوا تدعموني وتوصلوا لي الفيديو لاكبر عدد ممكن من المشاهدات. ان شاء الله يا ربي تكبر لمتنا. نحتاجكم كامل كامل تدعموني بهذاك ال j'aime البنات، وبارطاجيو لي القناة مع احباباتكم. ربي يجعلها في ميزان حسناتكم. كيلت الكيله لهنا تاع الفواكه المجففه، درت مقابلتها كيله تاع السكر. جبت لهنا شوفوا حطيت عود قرفه، حطيت نجمه الارض، حطيت مغرف زبدة، مارغرين، خلطت كلش مع بعضها البنات. حطيت اعواد قرنفل، بصح العواد تاع القرنفل نحيو لهم هذاك الشابو تاعهم باش ما يكحل لكمش المرقه تاعكم. كيما قلت لكم عود قرفه مع نجمه الارض مع المغرف تاع المارغرين. حطيت الكيله تاع السكر لهنا، انا زدت طول الكيله تاع الماء يغلي البنات باش ما يطوليش، يذوب لي ثم السكر باش ما تطولش معايا. كيلت بنفس الكيله تاع السكر زوج كيلات ماء، خلطت كلش مع بعضها وديته فوق النار وخليتها تغلي. بجهة. Les fruits secs تاعي هاني كيلتهم في الكيله هذيك. لهنا بعد ما ديت البرمة تاعي فوق النار، جيت ن séparer لهنا، نحي العين، لانه تعرفوها العين، شوفوا كنت تحطيها راح تكحل لكم المرقه، وليه ليه هي الطيب، يعني ما تطولش معاك. مالا قلت نحيها بجهه، هي نغسلها. غسلتها شوفوا مرتين بالماء سخون. الماء الاول شوفوا والله خرج لي اكحل خلا، هي تسمى يتكحل المرقه. غسلتها المرة الاولى، وهذوك حطيت لهم الماء غليان وشللتهم مليح. حطيت لهنا غطيتهم كامل بالماء غليان، خلطت هذم كامل مع بعضهم البنات، بالزبيب، بالمشيمشه، بال fraise، بالكرز، بال banane. ما درتش سنة الاناناس والكيوي، نحيتهم، اكتفيت بهذا برك. غسلت العين تاعي، شوفوا الماء كيفاه كحل، وزدت عاودت حطيت لهنا عليها الماء يغلي وخليتها. وبعد ما نشوف المرقه تاعي بدات تنشف لي، باش نحط هذوما les fruits تاعي يطيبوا. شوفوا لهنا حطيتها لهنا، ودرك عيني هي ميزاني، نشوف la sauce تاعي كي نشوفه بدا يثقال واحد ال5 دقائق برك نزيد هذيك العين باش ما تطولش معايا، لانه ليه ليه الطيب هي. كي نشوفه بدا يثقال باش نحط العين تاعي. فرغتها لهنا، ما تطولش معايا، قلت لكم البنات كي نحطها هي شوفوا 5 دقائق برك ونطفي عليها. راك تشوفيها بعد، تشوفوا كيفاه تنفخت. زدت الشباح تاعي واحد دقيقتين ثلاثة، وزدت عليها لهنا شوية مزهر، وكانت واجدة. الطاجين الحلو تاعي واجد. ورحت لهنايا دوزنت، شوفوا البنات الشوربة حطيتهم على مرة مع بعضها، من صبت زوز بروم من لهنا. حطيت لهنايا les cuisses، ربيت عليهم البصل، حطيت فلفل كحل، شوية توم. في الشوربة ما نحطش التوم، انا نحط غير البصل. حطيت شوية كزبر، حطيت فلفل كحل. لهنا شوفوا البنات اني كي صورت تسمى على الانستغرام والتيك توك عليها، جاني التصوير زي ما هك، ما عليهش. حطيت الملح، حطيت العكري الحلو، ما حطيتش الحار. تعرفوني بنتي شوفوا ما تحبش الحار، ديما ن éviter على قد ما نقدر، وساعة ساعة نكلحها. وحطيتها من لهنا يتقلاو. شوفوا كي تحطوا زوز برم على جهة والله ليه ليه تنحيو عليكم. حطيتها من لهنا كيما قلت لكم يتقلاو مع بعضهم، ونحرك من هنا ومن هنا، نقليهم مليح. زدت لهنا كيما قلت لكم شوية زيت. لهنا شوفوا الكرافس تاعي البنات كيفاه نربطها ونحطها في البرمة تاعي. انا طيبت فيها دم البرم اليوم، هذه درتها للشربه وهذه قلت راح ندير دولمه. حطيت لهنا شوفوا البنات شوية توم، حطيت معدنوس، حطيت la chapelure، شوية بصل، ورحيت شوية poulet، ودرتو لهنا des boulettes. وجدتهم لهنا بجهة باش كي نشوف هذوك les cuisses تاعي قربوا يطيبوا باش نرميهم هما. لهنا الشربه تاعي تتقلى. ولا هنا شوي poulet haché طيبته ثاني مع شوي بصل ومعدنوس للبوراك او يجي ناشف البنات. ومن بعد درتو انا زدتو لهنا للبطاطا والمعدنوس، باش تجيني، باش نزكي به برك البوراك. درت les cigares ودرت لي البريكات، حطيت لهنايا عظمه وفرماج وخلطت كلش مع بعضها. هاك تشوفوا البنات البطاطا كنت غليتها، كي رحيتها زدت لها الفرماج. لهنا بعد ما مرقت البرمة دم البنات ديما لازم تمرقوا بالماء سخونة، انني نسخن الماء في ال bouilloire باش نمرق به. حطيت les boulettes لهنا، ما يديوش الوقت ليه ليه يطيبوا. وانتم ثاني البنات اكتبوا لي في les commentaires واش درتو، كيفاه فوتوا النهار الاول تاع رمضان، واش طيبتوا واش ما طيبتوش. انا كيما نشارك من يومياتي ماذا بيا انتم ثاني تشاركوني بتعليقاتكم واش درتوا واش ما درتوش. رحت لهنايا نوجد الطابله باش نحيها عليا. كيما نقولوا الانسان ما يقعدش كيما نقولوا قاعد يستنى برك، وين يلقى وقت تاع فراغ يروح يخدم خدمة اخرى. زي ما الطابله انا نوجدها ونخليها، يعني ساعة اخرى نلقاها كيما نقولوا واجدة، نجيب غير واش طيبت نحط نبلاصي وخلاص. حبيت نحط لهنا ال service هذا اللي في البوردو. الدقله حطيتها لهنا باش نكسروا بها الصيام، ورجعت لهنا خليت اخر حاجة هي الكسرة، ومن بعد قلت نكمل بالبوراك. تعرفوا الكسرة ديما نحبوا نديروها اخر حاجة باه تقعد سخونة. كنت لهنايا les cigares درتهم قعدوا غير les briques، قلت كي نبدا نقلي في les cigares نبلاصيهم، هما حاجة سهلة مهله. ورجعت للكسره تاعي حطيتها في ال pétrin لهنا البنات. قلت لكم كي نشوف ال quantité شوية بزاف راني نقسمها البنات، ما نحطهاش كامل في ال pétrin باش نستحفظ على الحاجة. قد ما تكون عندكم الحاجة استحفظوا عليها البنات، لانه هي كيما نقولوا هي دراعكم اليمين. عاد الانسان كيما نقولوا صحته عزيزه، اي حاجة يشريها للدار ماذا بيه يستحفظ عليها، مش كيما نقولوا نشري حاجة انا ونولي ما نستحفظش بها ونفزدها في نهار وزوز. لا انا والله هذه هي طريقتي، ونقسم شوفوا ومنحي عليا الهنا. بعد ما عجنتها الكسرة لهنا اللي خبزتها كانت القمح البنات، ماهيش سميد، درت كسره تاع قمح. ومن بعد لهنايا درتها خبزات، حطيت الطاجين كان هنا ما بقالوش بزاف يعني الاذان باش ياذن. خبزت كسرتي طيبتها وجدتها ليه، ومن بعد رحت للبوراك اخر حاجة اللي اقليته باش يقعد سخون. تعرفوا احنا الجزائريين ديما نحبوا الحاجة هي تغلي وحنا نغليو معاها. بلاصيت لهنا les cigares قليتهم، ورحت البريكات درت بريكات لهنايا، حطيت معدنوس، كاين اللي درتهم حارين كاين اللي ما درتهمش حارين. كسرت هذيك العظمة درت لها شوية رشه تاع ملح مع شوية بصل وقليتهم. ولهنا كانت الطابله تاعي كان وجدتها، كان هذا هو الفطور تاعي الاول يوم رمضان. ان شاء الله ربي يتقبل صيامنا وقيامنا وصالح اعمالنا، امين يا رب العالمين. صحة فطوركم كامل البنات، كل وحده تتبع فيا نقول لها صحة فطورك، رمضان كريم، كل عام وانتي بخير. مرحبا بكل وحده انضمت لعائلتنا، ان شاء الله يا ربي يعجبك المحتوى وتكبر لمتنا. واش نزيد نقول لكم البنات، شوفوا هنا نعجز عن التعبير. شوفوا الكسرة تاعي الله الله، وجدت طابلتي وفطرنا بالصحة والهنا. ومن بعد وين نروحوا؟ نروحوا القهوة. قهوة واش نقول لكم، راسي دار فيا دار فيا، لازم احنا نكملوها بفنجان قهوة قاعد به راسي. ومن بعد لما غسلتهم بنتي وبلاصيت زدت deuxième cafetière، شربت زوز قهاوي على رايي، لانه راسي دار فيا. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، كان هذا هو اول يوم من رمضان اللي فوتته بدون زوجي، ربي يرحمه ينعمه في الجنة ويرحم جميع موتى المسلمين، يرحم بابا العزيز ويجعله في الجنة، آمين يا رب العالمين. كانت هذه الطاولة تاع السهرة تاعنا، تما مازلت ما حطيتش ال flan برك، درت لهنا voix off البنات قبل ما نحط ال flan، قلت باش على الأقل غدوة صباح تفوتوا النهار بالفيديو تاعي. ما تبخلونيش البنات برك بالجامات والتعليقات، بارطاجيو لي الفيديو مع حباباتكم باش تكمل لبنتنا. دمتم في أمان الله، سلام.